باش يكون ولا بحال القصة ديال شي فيلم اللي انا تفرجت فيه، شي série، شي حاجة اللي تكون مقتطفه من الواقع وليس الخيال. كاين قصص ديال الخيال اللي كيتعاودوا، ولكن انا دابا مشهيه نعاود شي قصة بحال هكا. وقيلا دويت بزاف، ما عليناش. المهم انا غادي نبدا نعبر هنايا على الضفار اللي غيجيوني. بحال دابا خصني هادو ديال الضفر الصغير، pero ما كاينينش، entonces غناخدهم من هنا. okay، ندير ليها غير بحال هكا، صافي. هي كتقرا، غادي نلصقهم وعاد في الاخر نقطعهم ونبردهم. المهم انا راه ماشي professionnelle وما كنعرفش، وراه كل ضفر كيجيني في شكل، ولكن ما عندي ما ندير. وراني بغيت نديرهم غير لحقاش ما كنصليش بيهم، هادي اول حاجه، وثاني حاجة لحقاش بغيت نصور فيديو اخر من مورا هذا ولا اليوم بالليل. المهم اول حاجة غادي نحاول انني نبرد ضفاري هكا شوية من الفوق. voilà، بحال هكا واحد شويه، غير شوية ماشي بزاف، لحقاش راني الصراحة كنعالج فيهم شويه. انا في الواقع ما كنبغيش نطول الضفاري الواقعيين حيت ما كيعجبونيش. هادو كنديرهم كيجيو ساهلين في التحيات اصلا. okay، هادي كتصدعني، خصني ندير شي حاجه. okay، تمام، مزيان. المهم اول حاجة انا كنخدم بهادي، خديتها من تشينوز. خصني ندير لها هادي، سمحولي. تمام، مزيان. المهم اول حاجة كاينه عندي غير هاد الشيزه كنخدم بها. الا قلت لكم واحد الحاجه، انا بنت وما تلقاوش عندي صباغه، ما عندي حتى صباغه اللي نستعمل الشيزه ديالها، والله ما عندي شي صباغه، ما كنصبغش ضفاري وماشي شي وحده اللي fan ديال هاد الشيء. داكشي باش غير سلكوا معايا. غنخشي هادي هنا. okay، غنحط في شي بلاصة اللي يبان ليكم. okay، هنا مزيان. كنخشيها هنا شوية في هاديك الكولا، نسيت كنت غنديرها على صبعي، وكنحطها بحال هكا، بان لي ما كاين والو. سي تمام، مزيان، بحال هكا. وغادي نشد، انا ما غندير هادشي حتى غادي الكولا كاملة غتلصق ليا في، ايوا صافي. وغادي نحط هاد الضفر هنا. ايوا انا ما نخبيهمش هكا، غادي نقصهم. ايوا دابا خاصني واحد، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، واحد، جوج، ثلاثة. خاصني هادو، ما كاينش عندي هنا، ما كاينش عندي هنا، غناخدو من الجهة الأخرى. voilà، بحال هكا. non، وقيلا غلطت، si غلطت، غنخليو هاد à part. عندنا واحد، جوج، ناخد هادو. نحاول نجرب، لا، نشوف هذا، هذا مزيان، هذا مزيان. ويلي ويلي، سقط هادي. ايوا صراحة نقول لكم، حنا كانت عندنا البارح الشتا، كانت عندنا واحد الشتا راس تبارك الله، بحال رحنا في شي شهر 12 ولا ما عرفتش، ما شاء الله. وسبحان الله دغيا الجو تقلب ودابا راه الشمس. المهم انا غلطت بصراحه، هذا ماشي ديالو، ولكن ماشي مشكل اصلا، غادي نحيدهم غدا في الصباح. okay، دابا تاني حاجة خاصني هذا، هذا غنشوف جوج. باش تكبر، باش يكبروا صحاباتي وصحابي، ما نبقاوش حنايا قلال. وكاين اللي ما بغاش يلصق البنات. اويلي، عرفتو انا ما نقدرش نبقى بهم vraiment بحال هكا. باش ما نكذبش عليكم. ايوا هذا حتى هو غادي نحاولوا نتفننوا فيه واحد شويه. okay، تبارك الله صراحه البنات اللي كيقادوا الضفار داكشي راه ما شاء الله عليكم، والله الا عندكم موهبه رائعه. وعقليله ما شاء الله عليهم، باش تمشي صالون تعطي لشي وحده شي نوع ديال الضفار وتخرج لك داك ال design كما هو. شوفوا انا نخليهم بحال هكا و it's okay، صراحه ما كنتسوقش porque ماشي سوقي. ايوا يا حبيباتي الاعزاء المعزات، نحيدو علينا هاد الليل، غنعاودو نديرو نفس ال plan، نشدو هذا نقطعوه. والله الا صراحه شوفوا الا عجبتكم هذيك الفكره اللي قلت لكم، دخلوا عندي الانستغرام وقولوا لي وتعاودوا ليا. انا ما غاديش نعاود بالسميات، انا راني حاطه انستغرام ديالي وكلشي. دخلوا كتبوا لي message بلي زعما عاودوا لي شي زبله ولا شي حاجه درتيها في صغرك. لحقاش انا نعطيكم بحال المثال، انا فاش كنت صغيره كانت عندي 5 سنين، المهم انا كنت كنقرا في الروض، كاملين قرينا في الروض، كانوا كيقراو معايا البنات صحاباتي وكانوا كاملين كثر مني بعام. انا كانت عندي 5 سنين وهما كانت عندهم 6 سنين. ايوا هما كان عندهم الحق انهم يدخلوا يقراو في المدرسه على 6 سنين. انا المدير ما بغاش يدخلني حيت يلا كانت عندي 5 سنين، وينوض واحد صاحب بابا وهو يقول ليه سير ديها دخلها في واحد المدرسه في العربيه. هو كان كيعرف واحد المدير تما، وداني الصراحه دخلني في هذيك المدرسه في العربيه، ودخلت تما على 5 سنين وما يديروا لي انتقال. ايوا فاش دخلت حيت بقى فيا الحال على صحاباتي اللي كانوا كيقراو معايا مشاو، انا نبقى بوحدي في الروض. ايوا صافي، دخلت داروا لي انتقال، جيت داروا لي انتقال للمدرسه اللي في ديك البلاصه اللي كنت ساكنه فيها. ايوا دخلت قريت وهذاك الشيء كامل كلشي كان غادي مزيان، ولكن واحد الحاجه، انا فاش كنت صغيره في داك العمر كنت مازال كندير الرضاعه، لحقاش انا ما حيدوهاش ليا دغيا وكانت جاتهم صعيبه باش يحيدوا ليا الرضاعه على 5 سنين. تخيلوا معايا 5 سنين مازال كنهز الرضاعه. وتخيلوا شنو كنت كندير، ما كنتش كنشرب هذاك الحليب، كنت كندخل للدار وكتعمر ليا ماما الرضاعه، كانوا ولاو كيعمروها ليا بالحليب اتاي وقيله اي حاجه، المهم الرضاعه ما قدرتش نحيدها. كنت انا فاش كنت صغيره باش تاخذوا فكره انني كنت مجنونه، كنت عصبيه ديال بصح، راه كانوا لدرجه كيديوني يديروا ليا الرقيه. ايوا يا سيداتي وسادتي، كانت ماما كتعمر ليا ديك الرضاعه بالحليب، وشنو كندير، كنخرج وكنشد الرضاعه وكنسقي بها فيما كتبان ليا شي نبته طالعه شي حاجه خضراء كنسقي بها ديك الرضاعه وكنرجع، والا ما عمرتهاش ليا.